يحكى أن هناك رجلا كان لديه 3 أولاد أسماهم الثلاثة بعبد الله. ومضت الأيام، وعندما كان الرجل على فراش الموت قال: عبد الله يرث، وعبد الله لا يرث، وعبد الله يرث. ثم قبضت روحه ومات. تعجب الإخوة من العبارة، كيف سيحلون هذه المعضلة؟ فاتفقوا على الذهاب إلى قاضي المدينة. وفعلا مضى الثلاثة في الطريق، وإذا بهم يرون رجلا حائرا يبحث عن شيء ما، فأوقفهم وسألهم: لي ناقة تاهت مني ولا أعلم أين هي، هل رأيتموها في طريقكم؟ قال عبد الله الأول: هل بعيرك أعور؟ قال الرجل: نعم نعم. قال عبد الله الثاني: هل بعيرك أعرج؟ قال الرجل: نعم نعم. قال عبد الله الثالث: هل بعيرك مقطوع الذنب؟ قال الرجل: ولقد استبشر خيرا. نعم، إذن لقد رأيتموها، أين هي؟ قال الثلاثة: لا والله ما رأيناها. جن جنون الرجل، وقرر أن يصطحب الثلاثة إلى القاضي، لأنه اعتقد بأنهم أكلوها ويريدون إخفاء الأمر عنه. لم يعترض الإخوة على الأمر، بل قالوا: نعم، ونحن ذاهبون لقضاء أمر عند ذلك القاضي. وصل ال4 إلى القاضي، فقص الرجل صاحب الناقة القصة على القاضي. قال القاضي: إنما وصفتم به الناقة إنما يدل على أنكم رأيتموها، هل اعترفتم؟ قال الأول: والله يا سيدي ما رأيناها، ولكننا رأينا آثارها. فعندما قلت أنها عوراء، ذلك لأنني لاحظت أن العشب في المكان الذي مرت به قد أكل من ناحية واحدة، وهذا دليل على أنها لا ترى إلا بعين واحدة. قال الثاني: ولما قلت أنها عرجاء، فذلك لأن أحد آثار أقدامها أعمق من الآخر، وهذا دليل على عجز في إحدى رجليها. قال الثالث: ولما قلت أنها مقطوعة الذيل، فلأنني وجدت بعرها قد تكتل بشكل كتل، والعادة أن تحرك الناقة ذيلها لتنثر بعرها يمينا ويسارا، وهذا يعني أن ذيل هذه الناقة مقطوع. نظر القاضي إلى الرجل وقال: اذهب يا رجل، فوالله ما وجدوا ناقتك قط. وبعد أن رحل ذلك الرجل، قص الإخوة الثلاثة القصة على القاضي، فتعجب منها أشد العجب، وقرر أن يبقى القضية إلى غد ريثما يفكر بحل لها. توجه الإخوة إلى دار الضيافة لقضاء اليوم هناك، وأحسوا بأن أحدا ما يراقبهم. وبعد قليل وصلهم الطعام، وهو لحم وخبز. فقال الأول: هذا اللحم لحم كلب. وقال الثاني: هذا الخبز خبزته امرأة في الشهر 9 من حملها. وقال الثالث: وهذا القاضي ابن حرام. وصل الخبر إلى القاضي، فجمعهم في اليوم التالي. القاضي: من قال منكم أن اللحم لحم كلب؟ قال الأول: أنا. سأل القاضي الطباخ: هل فعلا هذا اللحم لحم كلب؟ فقال الطباخ: لم يبقى لدينا لحم، فقدمنا هذا اللحم، وهو فعلا لحم كلب. سأل القاضي عبد الله الأول: قل لي يا رجل، كيف عرفت أن هذا اللحم لحم كلب؟ قال الأول: لحم الإبل والغنم وغيرها يكون الشحم فوق اللحم، أما هذه فكان اللحم فوق الشحم. فصرخ القاضي وقال: أنت ترث من مال أبيك. القاضي: من قال منكم أن الخبز قد خبزته امرأة في شهر حملها 9؟ فقال الثاني: أنا. سأل القاضي عن الأمر، فتبين فعلا أن من خبز الخبز امرأة حامل في شهرها 9. سأل القاضي عبد الله الثاني: قل، كيف عرفت أن هذا الخبز ومن خبزه؟ قال الثاني: رأيت الخبز منفوخا من جهة ومستويا في الأخرى، فتأكدت من علو النفخة أن صاحبته لم تكن تستطيع تحريكه عندما كان في بيت النار،
لأن هناك شيئا يعيقها وهو بطنها الكبير من الحمل. فصرخ القاضي: أنت ترث من مال أبيك. القاضي: من قال منكم أنني ابن حرام؟ فقال الثالث: أنا. سأل القاضي أمه عن المسألة وأقرت بأنه ابن حرام. سأل القاضي عبد الله الثالث: وكيف عرفت أنني ابن حرام؟ فقال الثالث: لو كنت ابن حلال ما أرسلت لنا عينا لتراقبنا، ولا لحم كلب نأكله، ولا خبزا غير ناضج. فصرخ القاضي: أنت لا ترث شيئا. فقال الثالث: ولماذا؟ قال القاضي: لأنه لا يعرف ابن الحرام إلا ابن الحرام مثله. وفعلا ذهب الأول والثاني إلى أمهما، وأقرت بأن الثالث أتى به والدهما من أمام باب المسجد ورباه، وأسماه عبد الله.